في 17/1 عام 1991، بذاك الوقت اللي بدت الحرب. من ضمن القصف مالتهم كان مادة يورانيوم منضب اللي تصهر المدفعية، سيارات، الحديد، الإنسان. أخذ مني نظري، أخذ مني راحتي، أخذ مني كرامتي. رئيس صدام حسين هو عادل بشي واحد بس، بالدم. ماكو بيت ما خلى بيه دم. وين ما كنت يعني يبقى العراق له طعمه وله رائحة مالته. هواي اشياء دا افقدها، هواي اشياء دا ما دا اعيش، ما دا اقدر اعيش.